افريقيا بفوزه على نظيره التنزاني بهدف دون رد. مباراة شهدت احراز نجم ريال مدريد ابراهيم دياز هدفه الرابع لينفرد بصدارة ترتيب هدافي البطولة. اشتد أزمة تنفرجي من أجل ما غناه الشهير عبد الهادي بالخياط، واليوم يرددها المغاربة أمام نوازل منتخبهم المتوالية، وآخرها إصابة أوناحي أن حل أحد أهم قطع الشطرنج على رقعة الركراكي يغيب عنها مكرها، وظرف الإكراه انتفى عند القائد أشرف حكيمي يعود للقيادة في أهم مسارات البطولة وأكثرها وعورا، مسار أول مطب فيه تنزاني. وكاد يصعب المطب مبكرا من الودادي السابق موالم إلى من سبقه في الوداد سيمون بسوفا. الإناء لم يكن كالمأمول، وآمال الجماهير المغربية ارتفعت برأسية إسماعيل الصيباري أفرحته ومن حضر، لكنه كان قبل ذلك في وضعية غير سليمة. هدف أبيض، والهدف عاد ليحوم حول مرمى نجوم الطوائف. إبراهيم دياز هنا من وضعية سانحة أرسل الكرة إلى المدرج الجنوبي، وقريبا من القائم الايسر حول ايوب كعبي براسه عرضيه زميله عبد الصمد الزلزولي في اوضح فرصه مغربيه واخرها. شوط انتهى وانطلق الثاني بضغط المغربي. نجم اينهوفن اسماعيل الصيباري سدد دون ان يقلق ماسالانغا، ومن بعث القلق كان عبد الصمد الزلزولي على غير عادته حاول براسه، لكن ماسالانغا تالق وقال لا. توالت المحاولات وتشابهت مآلاتها. هنا أرسل بلال الخنوس يمينية ضلت طريقها ببضع سنتيمترات. الكرة تمنعت عن ولوج الشباك التنزانية. رأسية أيوب كعبي هذه لم تجد عنوان الشباك، وشباك المغرب كادت تهتز عكس رياح المباراة. نونو رد تسديدة محمد حسين، وفي توتو أهدر فرصة أشبه بركلة جزاء، وركلة حرة من القائد الباريسي أشرف حكيمي ردتها العارضة. الكرة واصلت رفض الشباك لكن ليس طويلا. مجهود فردي من نجم المغرب بل البطولة. إبراهيم دياز تلاعب بعبد الله وخدع ماسالانغا وأهدى الهدف لأوناحي وحرر كل من في الملعب. من رحم المعاناة إذا خرج المغاربة ببطاقة عبور ثمينة، خطوة أخرى ناجحة على طريق المجد المفقود. ونتحول الآن إلى المغرب. ينضم إلينا من هناك عمر فهمي موفد قنوات بين سبورتس. أهلا بك معنا عمر. كيف كانت ردة فعل الجماهير المغربية إذن على هذا الانتصار الصعب الذي تحقق اليوم؟ مرحبا بك جهاد. بالفعل نخاطبك الآن من منطقة المقابلات.